يا ديدين خفيف ظريف، خفيف ظريف، بلا ما تقلق. صافي من جهتي هكذا باش انت تفهم هذا الانسان، باش تمنو غير الخير. دخلتك للدار يا الزب. بوا بوا بي واش راهو صاري؟ مغني تاع الراب تاع الدعارة، بلاد مسلمة تروح تعلم لي الوشام ودير لي لهنا الشيكور زعما، وانت هاك على بالك الزوجة الكريمة كاع كاع بعبزوها، اللي يجي بعبز لحقت بها الواقعة يبعبزوها 3 personnes à la fois. وياك شغل قوقو شكون هادوما كاع؟ معليش نشوفو شكون.